Bonjour, on va terminer le cours des facteurs biotiques et le transfert de la matière et de l'énergie dans les écosystèmes. On a donné la première partie, il nous reste la deuxième partie. La deuxième partie, le flux de la matière et de l'énergie dans l'écosystème. Donc les facteurs biotiques هم العوامل الإحيائية. Le transfert نقل المادة, la matière, ونقل الانرجي الطاقة في الحاملات البيئية. إذا كنا شفنا لي فاكتور ابيوتيك اللي هما لي فاكتور كليماتيك لي فاكتور إضافيك، دابا غادي نشوفو لي فاكتور بيوتيك. دو لا بارتي دو غادي تهضر على تدفق المادة والطاقة داخل الحاملة البيئية. فلو هي تدفق. لا نوتريسيون دي زيترو فيفون كنعرفو بأن التغذية ديال الكائنات الحية assure un transfert de la matière organique، يعني تمكن من نقل المادة العضوية التي تتأكسد، هي أكسيدابل يعني التي قابلة للأكسدة، وبالتالي تتحول إلى طاقة à travers les différents، يعني ملي كنمروا من جميع الحلقات ديال مختلف الحلقات المكونة للسلسلة الغذائية à travers les différents maillons de la chaîne alimentaire، ce qui permet un flux de la matière، وبالتالي كيكون عندنا تدفق ديال المادة والطاقة داخل هذه البيئة أو الحاملة البيئية. Pour visualiser les lois de ce transfert, analysons les données suivantes. إذا باش نبينوا هاد القوانين غادي ديال نقل المادة والطاقة، غادي on va faire une analyse، نحلل المعطيات التالية. غادي نشوفوا في هذه الفقرة لو فلو دو لا ماتيير، تدفق الطاقة أو اللي كنسميوها أيضا الكتلة الحية بيوماس. Le tableau suivant représente des maillons d'une chaîne alimentaire. إذا في هذا الجدول يمثل مجموعة من حلقات سلسلة غذائية avec l'équivalent de chaque maillon en matière organique vivante ou biomasse. إذا كل كائن حي عندنا عطينا الكتلة الحية ديالو اللي هي لا ماتيير أورغانيك فيفونت بالكيلوغرام. إذا عندنا لي نيفو تروفيك اللي هما المستويات الغذائية، عندنا هنا الكائنات الحية ديال الشين، ثم لا بيوماس ديال شاك مايون dans la chaîne alimentaire. La question 1. Donner la chaîne alimentaire représentée par le tableau. هنا مطلوب مني أني نعطي السلسلة الغذائية اللي ممثلة في الجدول. La question 2. Calculer le rendement. احسب مردوديات الإنتاج الكتلة الحية ما بين مستويين غذائيين داخل السلسلة الغذائية entre deux niveaux، يعني مستويين. La question 3. Calculer le rendement total، يعني أحسب المردودية الكلية لإنتاج الكتلة الحية داخل هذه السلسلة الغذائية. 4. Comparer، قارن مختلف المردود إنتاجيات الكتلة الحية اللي حسبناهم في السؤال السابق. Que peut-on déduire؟ ماذا نستنتج؟ وخمسة représenter مثل la pyramide، يعني الهرم ديال الكتلة الحية بالنسبة لهذه السلسلة الغذائية. Solution. La chaîne alimentaire هي هذه، عندنا لي فيتوبلانكتون اللي هما لي برودكتور منتجون، عندنا لي زو بلانكتون اللي هما لي كونسوماتور دوغري 1. كيفاش كنقراوها؟ لي phytoplanctons sont mangés par les zooplanctons، les zooplanctons sont mangés par les sardines et les sardines sont mangées par thon et thon sont mangés par l'homme. Les zooplanctons et les phytoplanctons ce sont des micro-organismes اللي كيكونوا كيعيشوا في الماء، ماء البحر. عندنا لي متعضيات مجهرية فيهم جوج ديال الأقسام، لي زو بلانكتون يعني أنيمال متعديات حيوانية، ومتعديات مجهرية اللي كتكون نباتية اللي كنسميهم فيتو بلانكتون. إذا هذه هي لا شين أليمونتير افيك لي مايون اللي فيها
2 calcul des rendements. كنستعملوا هاد لا فورمول اللي حداكم باش كنحسبوا هاد لو روندمون. Toujours عندنا le maillon supérieur divisé par la valeur du maillon inférieur fois 100. إذا بالنسبة لو روندمون 1 غادي نحسبوا ما بين المستوى الأول والمستوى الثاني لي فيتوبلانكتون et les zooplancton. إذا ملي كنشوفوا هنايا لو مايون كي supérieur هو لو zooplancton هو اللي غنحطوه هنا. غادي نقسموه على لي فيتوبلانكتون اللي هما مايون انفيريور وغادي نضرب في 100 وغتخرج لي 25%. بالنسبه لو روندمون الثاني غادي نحسبوه ما بين لي زو بلانكتون ولي ساردين. لا ميم شوز ساردين غادي يكون هو المايون سوبيريور غادي نحطوه هنا. لا فالور ديال لي زو بلانكتون اللي هو مايون انفيريور غادي نحطوه هنا ونضرب في 100 غتخرج لي 14.8. لا ميم شوز جو في افيك le R3 entre sardine et tonne et R4 entre tonne et homme. Et voilà les valeurs. La question 3. Pour calculer le rendement, total de la productivité de la biomasse، يعني مردودية الإنتاجية الكلية ديال الكتلة الحية، كنستعملوا هاد لا فورمول la biomasse du dernier consommateur، c'est-à-dire الكتلة الحية ديال آخر مستهلك. آخر مستهلك عندنا في هاد التمرين هو l'homme divisé par la biomasse du producteur اللي هي الكتلة الحية ديال المنتج مضروبة في 100. On fait l'application numérique, on obtient 2,5%. La question 4. Le rendement de biomasse est variable. إذا هاد المردودية الكتلة الحية تتغير من مستوى غذائي لآخر d'un niveau à un autre. Il diminue, ça veut dire تنخفض من المنتج اللي هو le producteur vers le dernier consommateur اللي هو آخر مستهلك. Le plus grand rendement de productivité أكبر مردود إنتاج للكتلة الحية يلاحظ عند الاستهلاك المباشر للمنتج، la consommation directe du producteur. المنتج عندنا هما لي فيتوبلانكتون. لي زوبلانكتون غادي نلقاو عندهم أكبر مردودية إنتاج لأنهم كيستهلكوا مباشرة لي فيتوبلانكتون اللي هو المنتج، يعني ما كاينش شي وسيط بيناتهم. On déduit que le transfert de la biomasse s'accompagne d'une grande perte de la matière. نستنتج إذن أن نقل الكتلة الحية يصاحب بضياع كبير للمادة، خصوصا surtout dans les niveaux supérieurs، يعني في المستويات الغذائية العليا داخل السلسلة الغذائية alimentaire. La question 5. La pyramide اللي هي هرم الإنتاجية ديال الكتلة الحية est une représentation des différentes biomasses. إذا هي تمثيل لمختلف الكتل الحية اللي كتكون عندي داخل السلسلة الغذائية. La biomasse de chaque niveau est représentée par un rectangle. الكتلة الحية كنمثلوها بواحد المستطيل rectangle à hauteur constante، يعني لا اوتور كتبقى هي ثابته ما بين جميع لي مايون. اللي كيختلف هي لا سورفاس اللي هي بروبورسيونيل à la quantité de biomasse. دائما القاعده كتكون كبيره وغاديه وهي كتصغر حتى وصلنا هنا لاخر حلقه في لا شين اليمونتير. دائما لا باز ديال لا بيراميد كيكون فيها لي برودكتور ومن بعد كيتسلسلوا موراه لي كونسوماتور جوسكا dernier consommateur. هذا هو le pyramide de la productivité de la biomasse، هرم إنتاجية الكتلة الحية. وشكرا للمتابعة ديالكم، وأي سؤال مرحبا.